السلام عليكم. معكم كمال من لا سوسيتي الكترو سيكوريتي سيستم. احنا سبيسياليست في الانستالاسيون ديال لي كيس انregistreuses وكاع لي سوليسيون دو فونت و لي سوليسيون دو بوان دو فونت اون جينيرال. دونك اليوم بغيت نهضر لكم على قبل لي لوجيسيال اللي كتسولوا عليهم. عندنا دو تيب ديال لي لوجيسيال جينيرالمون اللي كنخدموا بهم. عندنا اون سوليسيون كتانستالا لوكال في البيسي، عندنا اون سوليسيون كتقدر تكون كونسلطابل ا ديستانس. دونك الفرق بين لا سوليسيون الاولى ولا سوليسيون الثانيه هي لاكسي ا ديستانس. دونك ولكن هاد لي دو سوليسيون صالحين سواء بالنسبه لصحاب لي ميني ماركت، سواء بالنسبه لصحاب لي بارافارماسي، لي كوافور، لي سبا، لي حتى الناس اللي كيديروا البيع والشراء، لو بري ابورتي، الناس لي كافي، لي ريستورون. دونك جينيرالمون كاع لي زاكتيفيتي اللي كيديروا لي فونت. داكور. دونك هنا كيكون عندك كاع لي زارتيكل داخلين ديجا، دونك كيكونوا داخلين le prix d'achat, le prix de vente, même le code barre, par exemple, les articles اللي فيهم code barre كندخلوا لهم الكود بار، وهنا كنحاولوا كنرتبوهم sous forme de famille d'articles وكنديكلاريو تاع ستوك ديال حتى هو كيجي له ستوك، وكنقدروا انسيريو ميم لي زيماج pour chaque produit. D'accord. Pour une opération de vente, il suffit par exemple باش ناخذوا le code barre نبوينتيو على شي article. par exemple ناخذوا هذا الارتيكل وهو كيقلب عليه، الا لقاه في لا باز كيجبدو، ما لقاش فهمتي راه كيقول لك راه ما لقيتوش. داكور. باغ اكزومبل هذا الارتيكل هذا ما دخلش، دونك نقدروا نجبدوه مانيوال بحال هكا، وهنا هذا هو لو غوسو ولا لا كوموند كتبدا كتجمع هنا. داكور. هنا نقدروا نزيدو باغ اكزومبل بغا في هذا لوكا عندنا فانتا، بغا جوج ديال لي فانتا. داكور. اي في لافان كنديروا هذه ايكال، وكيقول لنا نقدروا يعطينا لي بوسيبيتي شحال عطانا السيد، باش حتى هاد شحال عطانا شحال ردينا ليه حتى نقدروا نديكلاروها في روسي، حتى تقدر تكتب. باغ اكزومبل عطانا باغ اكزومبل 20 درهم، دونك حنا غنديروا اوكي. داكور. هو غادي يقول لنا خصنا تردوا ليه 10 دراهم ونص. اي عندنا لو تيكي، لي زانفورماسيون اللي كيكونوا في لو تيكي هو باغ اكزومبل لو لوغو تاع لا سوسيتي اللي عندها لو لوغو، ولا جوست لا السميه ديالها والادريس والنيميرو التليفون. كاين اللي بالنسبه للقهاوي وهذا كيقدر يزيد حتى النيميرو تاع الويفي ياك. وهنايا راه كيعطيك كل روسي عنده النمره ديالو، باش وكاو كان ان بروبليم ولا كان ان غوتور ولا بغيتي ترجع لو تيكي تقدر ترجع ليه. عندك هنا توجور لا بوسيبيتي باش ترجع ليه، اما تانوليه، اما تموديفي فيه، اما تزيد فيه ولا شي حاجه بحال هاد الشكل. دونك اون فان دو جورني كتكلوتيرا لا كيس بيان سور. دونك هنا عندك لا كلوتير ديال لا كيس، دونك كاع لي زوبيراسيون اللي داروا كيتافيشيو عندك. بغيتي غير تشوف وتشوف شحال عندك في لا كيس، كدير غير امبريمي. دون سو كا كيجيك ان رابور فيه لو ديتاي. بغيتي تكلوتيري ودوز نهار اخر ولا ان ولا ان يوتيليزاتور يجي ان يوتيليزاتور بلاصتو، كتكلوتيري لا كيس. Et dans ce cas, كاع لي زوبيراسيون اللي داروا بحال اللي كيتمحاو كتبدا عاوتاني نهار اخر. داكور. هذا راه فيه بزاف تاع لي رابور. دونك كاينين دي رابور دو فونت، كاين لي بالماريس دو فونت، فيه لو ستوك، فيه لي مارج، يعني il est très très riche en information. دونك هنايا اي اوبيراسيون بغيتي ترجع لها كترجع لها، سواء لي تيكي اللي تامبريماو، سواء لي بايمون، سواء لي فونت بار برودوي، ولا كل يوتيليزاتور شحال دار في لاكيس ديالو. دونك هذا يجي تري تري سامبل. وهاد لي رابور تقدر تامبورتيهم سو فورما اكسل ولا وورد ولا اللي بغيتي. دونك هنا لو ميم سيستيم اللي كاين هنا هو كاين هنا. داكور. سي لا ميم شوز، غير هذا الي كونسلطابل ا ديستانس، يعني السيد خدام او ميم طون وواحد اخر يقدر يدخل ا ديستانس بحال الشكل ديال لي كاميرا، ويشوف لا غوسيت ديالو، ياجوتي ان ارتيكل، يموديفي لي بري، يقدر يدير دي ريدكسيون. دونك سي لو برانسيب. بالنسبه للماتيريال، لو ماتيريال عندنا دو بوسيبيليتي او بلوتو 3 بوسيبيليتي. سوا بارفوا كنديروا
une caisse qui a fait un all-in-one tactile, qui fait un logiciel ou fait un PC ou fait tout est intégré fait l'écran. كتمشي مع المتجر ديالها سواء الامبريمونت ديالها ولا دوز امبريمونت بالنسبه للناس اللي عندهم لي كويزين عندهم كويزين كونتمبورين كويزين تراديسيونيل دونك حنا نقدروا نديروا بزاف تاع لي زامبريمونت وكل كوزينه باغ اكزومبل تامبريما فيها لا كوموند ديالها دونك وكيمشي معها حتى هاد لا دوشيت ولي دوشيت راه عندنا لي فيلير و سون فيل وعندنا الاومني ديريكسيونيل داكور وعندنا هذا في الكحل وعندنا في البيض. La deuxième solution, qui a la possibilité de économiser le prix, au lieu de acheter all-in-one, nous avons un écran tactile ou une unité centrale, ou qui n'a déjà une unité centrale déjà. Donc, et dans ce cas, qui concerne le prix, ou qui les mêmes composants, à savoir l'imprimante, ou douchette, ou le tiroir. هاد التيغوار هادي كاين اللي حتى هي ما كيوليهاش حتى هي كنحيدوها داكور و لا تروازيام بوسيبيليتي هي كنخدموا هادشي في اون طابليت داكور كاين اللي كيحتاج اون طابليت سامبل داكور دونك حنا عندنا دي باك فيهم لي طابليت باغ اكزومبل اون طابليت كنديروا لها ان سيبور كنديروا لابليكاسيون داكور Donc une fois qu'on déroule l'application, donc quand nous c'est la même interface qui est là, il est affiché là. Ou même بالنسبة les cafés restaurants, الناس اللي بغاوش مثلا توزعوا l'impression ديال التيكي في الكوزينة نقدروا نديروا une autre tablette بحال هادي اللي غادا تافيشي غير لي كوموند. دونك بالنسبة اللي يحتاج شي انفورماسيون ولا شي كونسلطاسيون ولا devis يعيط لينا النمرة ديالنا سي لو 0522 75 75 03 ولا يعيط لينا ديريكتومون لو 0620 16 36 10 ولا يدخل لو سيت انترنت اللي هو caissepromaroc.com ومرحبا بكم.